الله يبارك عليها، تقول مطار ماشي محطة قطار. مرحبا بكم في أكبر محطة قطار في إفريقيا ومن بين أكبر محطات القطار في العالم، محطة الرباط أكدال. هنايا المركز الحيوي تاع المغرب. هذه المحطة تربط بين الخطوط كاع، مراكش، طنجة، تطوان، كاع خطوط النقل تاع القطارات، فاس، يتلاقاو لهنايا. وفيها TGV، فيها الخط العادي، الخط البطيء، فيها كاع الخطوط. المهم يتلاقاو هنا. هما عندهم الاطلس والبوراق وعندهم خط واحد اخر نسيتو. المهم دوك تدخلوا تشوفوا à peu près كيفاش دايرة المحطة هذه لداخل وشوفوا شحال مراكز تاع كيما يقولوا الركوب شحال كاين. الله يبارك، محطة في مواصفات عالمية. هذه عندنا هنايا المدخل تاعها، كيما رانا نشوفوا هم دايرين الشعار تاع كاس امم افريقيا. هذا مدخل المحطة هنا مباشرة، رانا طالعين وكاين ناس راهم هابطين. احنا دوك المهم نطلعوا الفوق. شوفوا هنايا وين يشروا les tickets، التذاكر. انا تحبوا تقطعوا من الانترنت، عندهم كيما يقولوا في الانترنت l'application تاعهم ONCF، تدخلوا تشروا ticket تاعهم. هاوليك الشعار تاع القطار تاعهم ONCF، هو من احد الممولين الرسميين كاس امم افريقيا. بعد الدخول مباشرة يقابلوكم هنا شوية les restaurants ومن بعد يقابلكم المحطة من الفوق. دوك نطلعوا نزيدوا نشوفوها الفوق. تحب تشري ticket تاعك ال paiement من هي تخلص، ولا تحب تجي لهنا les appareils هذه تشري هنا وحدك. انا مباشرة انا نشوفهم يشروا في تذاكر بعض الجماهير تاع البنين. تجي l'appareil هذه تخلص بالكارت تاعك magnétique المغربية او carte Visa ولا ماستر ولا واش عندك la carte. تقريبا كل البطاقات العالمية تمشي لهنايا ولا بالكاش. شركة القطارات داروا تخفيض تاع 30%، في كل 100 درهم عندكم تخفيض تاع 30 درهم، مليحة بزاف. وشنو الكارطه هذه الشرط تاعها؟ تشروها ب 50 درهم. هذه الكارطه هي la carte، تشروها par internet ولا تشروها في les stations هذوما تاع les trains. والكارطه هذه قلت لكم دير 50 درهم، ومن بعد انتم التخفيض مثلا الا ركبتوا ب 200 درهم في النهار راكم ربحتوا 60، تسمى هكذا مع ال 50 اللي شريتوها تبقى لكم 10، ربحتوا 10. وكل ما تركبوا بزاف تزيدوا تربحوا اكثر. هي مليحة، الناس يتنقلوا بزاف في القطارات، خاصة اللي يروح لمراكش ولا اللي يروح لطنجه ولا يحبوا يفواياجوا. انا واحد ساعدني هاد la carte وانا نشريها ان شاء الله باش نقدر نفواياجي بها ونشوف مدن اخرى. هنا بعض الشروط تاع التذاكر في حال تحبي تبدل التذكرة تاعك ولا استرجاع تاع التذكرة. هادو les conditions تلقاهم هنا في داخل المحطة، قراوهم، وتلقاوهم ثاني في site تاع الانترنت تاعهم. علاش قلت لكم شغل مطار؟ الله يبارك. شوفوا بعد ما تشري التذكرة تاعك ولا دير paiement online تجي لهنا لمناطق الركوب. شوف عندك منطقة واحد، زوج، ثلاثة، شغل طيارة. الله يبارك، عندك التذكرة تاعك يقول لك منطقة الركوب تاعك واش من الباب، تسنى gate تاعك وتطلع لل train. هكذا شغل نفس الطريقة تاع الطائرات. الله يبارك، صح محطة بمواصفات عالمية. عندنا هنا اربعة، ثلاثة، منطقة ركوب ثلاثة، زوج، وعندنا من هي واحد. كاين 10 ابواب تاع ركوب. هي خطوط النقل على كل حال ما كاش بزاف زعما، mais مناطق الركوب هكذا تسهل بزاف عملية التنقل على الناس. الطابلو هذا فيه كاع المعلومات دايرين وين متوجهين وتوقيت الرحلة تاعهم. صراحة شبهتها المحطة القطار في روما ولا في ميلانو، هكذا كبار الله يبارك ومتوفر فيهم كل شيء. عندكم شركات الاكل هنايا، الصرافات، les banques، الله يبارك كل حاجة متوفرة. صراحة محطة عالمية تعطيها 10 على 10. حتى الدراري صغار فكروا فيهم وداروا لهم هنا شغل manège داخل المحطة هذه في l'étage الفوقاني كامل. شوفوا الله يبارك، هنا دراري عندهم وين يصوتوا وين يلعبوا، عندهم كل شيء. شغل manège صغير تقدر تقول ماشي بمواصفات كبيرة، mais هكذا دراري ما يهبلوش، تجيبهم هنا في يلعبوا يصوتوا يريحوا لك مخك. دليل المشجعين، الناس اللي ما تعرفش les stades ولا كيفاش تنقل تلقاو فيه كامل المعلومات. هذا الدليل هاكا تفتحوا تلقاو المعلومات كامل، هذيك les stades تاعهم، الاماكن تاريخية سياحية، معلومات بزاف شابه. وحتى كاين بعض الاسئلة ثاني يسقسوكم يقول لكم اختبر المعلومات تاعكم. ثاني هنايا كاش ما تحبوا تماركو مذكرات، ماركو معلومات تاعكم كاش حاجة تواسيوها.